من الشيطان الرجيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ما لنا رب سواك فندعوه وما لنا معبود غيرك فنرجوه قد دعوناك فاستجب لنا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد الدين عن المدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر شيوخنا شيوخ الإسلام واهد شبابنا شباب الإسلام واحفظ نساء المسلمين من التبرج يا ذا الجود والكرم والعطاء. ما لنا رب سواك فندعوه وما لنا معبود غيرك فنرجوه. اللهم تقبل صيامنا وتقبل صالح أعمالنا. اللهم اجعل شهر رمضان شاهدا لنا ونورا لنا ودليلنا إلى الجنة. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.